يمثلك الشوق المبرح والفكر فلا حجب تخفيك عني ولا ستر ولو غبت عني ألف عام فإن لي رجاء وصال ليس يقطعه الدهر تراك عيني تراك بكل الناس عيني فلم يكن ليخلو ربع منك أو فيهم قصر وما أنت إلا الشمس ينأى محلها وما أنت الشمس ينأى محلها ويشرق من أنوارها البر والبحر. محياك يا بدر ولو لم تعلمني بوعدك لم يكن ليألف قلبي في تبعدك الصبر ولكن عقبى كل ضيق وشدة رخاء وإن العسر من بعده يسر.